دعاء الأمان مروي عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم بسم الله الرحمن الرحيم من جميع جوانبي بسم الله الرحمن الرحيم قامض على ناصيتي أعوذ بعزة الله وعظمته وبعزة الله وقدرته وبعزة الله وسلطانه وبعز جلال الله وبعز عز الله من شر ما خلق وذرأ وبرأ ومن شر ما تحت الثرأ ومن شر كل دابة ربي آخذ بناصيتها إن ربي على سراط مستقيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم قوة كل ضعيف وعون كل فقير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ملجأ كل هارب ومأوى كل خائف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم غياث كل ملهوف ورجاء كل مضطر لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أقي بها نفسي وديني وأهلي ومالي وجميعني عن إلهي وسيدي ومولاي عندي لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أنجو بها من إبليس وخيله ورجله وشياطينه ومردته وأعوانه وجميع الإنس والجن وشرؤهم لا حول ولا قوة إلا بالله أمتنع بها من ظلم من أراد ظلمي من جميع خلق الله لا حول ولا قوة إلا بالله أنفس بها جد من بغى علي من جميع خلق الله لا حول ولا قوة إلا بالله أكف بها عدوان من اعتدى علي من جميع خلق الله لا حول ولا قوة إلا بالله أضعف بها كيد من كادني من جميع خلق الله لا حول ولا قوة إلا بالله أزيل بها مكرما مكرني من جميع خلق الله لا حول ولا قوة إلا بالله أبتل بها سعي من سعى علي من جميع خلق الله لا حول ولا قوة إلا بالله أذل بها جميع من تعزز علي من جميع خلق الله لا حول ولا قوة إلا بالله أوهن بها من أوهنني من جميع خلق الله لا حول ولا قوة إلا بالله أقسم بها ظالمي من جميع خلق الله لا حول ولا قوة إلا بالله أقدر بها على ذوي القدرة علي من جميع خلق الله لا حول ولا قوة إلا بالله أستدفع بها شر من أرادني من جميع خلق الله لا حول ولا قوة إلا بالله استعانة بعزلة الله لا حول ولا قوة إلا بالله استغاثة بقوة الله لا حول ولا قوة إلا بالله استجارة بقدرة الله لا حول ولا قوة إلا بالله أستعين بها على محياي ومماتي وعند نزول الموت ومعالجة سكراته وغمراته لا حول ولا قوة إلا بالله أحصن بها روحي وأعضائي وشعري وبشري لا حول ولا قوة إلا بالله إذا دخلت قبري فريداً وحيداً خالياً بعملي لا حول ولا قوة إلا بالله أستعين بها على محشري إذا نشرت لي صحيفتي ورأيت ذنوبي وخطاياي لا حول ولا قوة إلا بالله إذا طال في القيامة وقوفي واشتد عطشي لا حول ولا قوة إلا بالله أثقل بها الميزان عند الجزاء إذا اشتد خوفي لا حول ولا قوة إلا بالله أجوز بها الصراط مع الأولياء وأثبت بها قدمي لا حول ولا قوة إلا بالله أستقر بها في دار القرار مع الأبرار عدد ما قالها وما يقولها القائلون منذ أول الدهر إلى آخره وعدد ما أحصاه كتابه وأحاط به علمه وأضعاف ذلك أضعافا مضاعفة وكل ضعف يتضاعف أضعاف ذلك أضعافا مضاعفة أبد الآبدين ومنتهى العدد بلا أمد عددا لا يحصيه إلا هو ولا يحيط به إلا علمه ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم